ممكن بقى لو سمحت تطلعي على اوضتك ولا شويه وهطلع العب معاكي فوق؟ ربنا يخليك ليا. يلا اطلع. فيروز راحت فين يا نور؟ راحت فين؟ إذا تلعب معايا يا نور؟ مش بترد عليا ليه يا نور؟ أنا جبت لها العروسة بتاعتها واللعب اللي بتحب تلعب بيها عشان لما تيجي نلعب بيها سوا. اطلع اوضتك دلوقتي يا سعيد. لا لا لا، انا هفضل قاعد هنا لحد ما تيجي. وديني عند فيروز يا نور. فيروز وحشتني قوي يا نور. أنا بحبها أوي يا نور. الحمد لله على السلامة، أنت واللي في بطنك يا حبيبتي، بركة إنك بخير.
الحمد لله على السلامة يا ريهام. ايه يا ريهام؟ كنت عايزة تحرمينا من ضنانة ولا ايه؟ يحيى انا هنزل دلوقتي اعمل كم مشوار، وانت اطمن على مراتك وكلمني، عايزين نشوف اللي ورانا. ما تيجي تشربي معانا حاجة؟ لا تعالى معايا انت واشربك ليمونات تهدي اعصابك. ليمونات ايه دي رخا؟ يلا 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 وسيبيهم مع بعض. اتفضلي. الحمد لله على سلامتك يا حبيبتي. الله يسلمك يا عينيك هتموتني يا يحيى. ايه؟ يفرق معاك الموت قوي؟ ما كفاكيش اخويا؟ عايزة تموت ابني كمان؟ هو ده كل اللي همك مش كده؟ كل خوفك ده عشان ابنك، جاريك ورايا في المستشفى عشان ابنك، كل حاجة لابنك مش ليا صح؟ لا مش صح، حتى لو صح. ايه يا ريهام؟ جاب الأسود كلها منين؟ عايز تقتل ابنك بايدك؟ طب عايز تحرميني منه وافهمها واعطيها؟ لما عايز تحرمي نفسك انت كمان منه؟ هو انت ليه مش قادر تحس بحاجه؟ ليه مش قادر تحس ان انا من بعد موت بابا الله يرحمه وانا حسيت ان انا ضعيفه ومكسوره؟ انت نفسك يا يحيى لو كان حصل لك اللي حصل لي ده كنت عملت زي ما انا عملته اكتر كمان. صالح ما قتلش هاشم الدهب يا ريهام. بطلي وهم. لا قتله، قتلني معاه. وانا ما عرفتش ارجع اعيش غير لما عرفتك. كان نفسي تحميني وتقف جنبي وتسندني. حسيت ان انا بيك ممكن اواجه الدنيا كلها من تاني بقلب قوي. كنت محتاجه بودي جارد مش راجل تتجوزيه. هو انت ليه مش قادر تفهم ان انا بحبك؟ ليه مش قادر تفهم انا ايه اللي خلاني اعمل كده؟ انا ما كانش قصدي يموت، وحاولت افهمك 100 مرة انه ما كانش بايدي. يحيى انا لوحدي، خليك جنبي، انا لقيت فيك عزوتي واهلي. انا حتى لما حاولت انتحر فده كان بسببك، عشان انت حسستني ان انت مش هتسامحني ان عمرك ما هتنسالي اللي انا عملته. انت البني ادم الوحيد اللي انا اقدر اتعكز عليه. بس العكاز انت كسرتيه. ما تحسسنيش ان انا ضعيفه قوي كده. اديني فرصه. ما تصعبهاش على غيرها. بص يا بنت الناس، مفيش حاجة بعد الموت. بعد اللي انت عملتيه ده انا ما اقدرش اهددك تاني. مش اللي تهون عليه نفسه تهون عليه اي حاجة تانية. بس هقول لك كلمة قاطعة على قفا ودنك. انت حرة في روحك. اعملي فيها اللي انت عايزاه.